السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم طليت عليكم بوصفه جديده وفيديو جديد. اليوم حبيت نحضر معكم كسره تجي كيما الكاطو البنات، تجي ما شاء الله، تجي طريه وتجي مقرمشه هايله وما تتشققش معكم ايضا في الطاجين البنات وما تكسر لكمش. نقول لكم تبعوا الوصفه بالتفصيل، ان شاء الله راح تعجبكم. المبتدئات نقول لكم نكملوا الفيديو للنهايه. واش راح نحتاجوا في الوصفه تاعنا تاع النهار اليوم يا البنات؟ عندي لهنا 3 كيلات تاع دقيق انا كيلت بالبول تاع شوربه البنات، كيلي كيما حبيتي، يعني على حساب الكميه اللي راكي حابه تحضريها. انا درت 3 قرص البنات، الحجم تاعهم يكون متوسط. في كل قرصه درت لها كيما راكم تشوفوا ملعقه صغيره الملح. انا كيلت بيدي ولكن هي تجي ملعقه صغيره في كل وحده. عندي مغرفه صغيره خميره الخبز كيما راكم تشوفوا. الخميره لهنا البنات تحطوها به تجيكم طريه وما تجيكمش يابسه بزاف، وثاني تجيكم مليحه. عندي ثاني ملعقه صغيره السكر، وعندي لهنا البنات 5 ملاعق كبار زيت باش تجيكم بصه وتجيكم مليحه. هنا حطيت زيت، راني نحط لكم بالملعقه هكذا، يعني باه نحط لكم كامل التفاصيل تاع الكسره هذه باه تجيكم مليحه كيما قلت لكم، ما تجيكمش تتكسر في الطاجين. هنا خلطت كلش في بعضها هكذا حتى وين تشوفوا هذاك الدقيق تبسس لكم مع الزيت. ومن بعد نبداو نضيفوا لها في الماء البنات تدريجيا. بالنسبه للماء البنات عادي من الحنفيه طول تخلطي به، ماشي شرط يكون دافي ولا يعني تاع الكسره، عادي خلطي طول من العين. لهنا البنات شوفوا راني خلطت هذاك الدقيق مع هذاك الملح والسكر مع ذوك النواشف وكلش. ومن بعد هنا بديت نزيد لها في الماء غير بالعقل. بالنسبه للماء الخطره الاولى البنات شوفوني نحط غير بالعقل هكذا حتى وين تتلم لي العجينه. ومن بعد وليت يعني نلم فيها غير باطراف اصابعي هكذا، ومن بعد باه نولي نعجن فيها. شوفوا البنات يعني مش راح تعجنيها بزاف، ثم راح توجد لك كاين بزاف اخوات راح يقولوا لي كيفاه يعني الكسره حاجه سهله وكامل نعرفوها. كاين يعني كاين اللي ما يعرفوهاش، كاين مبتدئات، كاين معنا صغارات يحبوا يتعلموا. على هذا حاولت اني ندير لكم هذا الفيديو باه اللي حابه تستفاد منه. هنا كيما راكم تشوفوا البنات حطيت لها 2 كيسان تاع 220 مليلتر هذوك الصغار تاع وليد هذوك هكذا. بعد ما لميتها غير شوي البنات، ومن بعد قسمتها على 3 قرص، وكل قرصه حاولت اني نعجنها شويه هكذا برك، يعني مش بزاف، تدلكيها غير شوي بين يديك بين اطراف يديك هكذا. ومن بعد تخليها ترتاح واحد 10 دقائق وتبداي تطرحي فيها باه تجيك سهله في الطرح وما تجيكش متشقه، يعني ما تجيكش فيها الشقوق هذوك، وطيب لك يعني هايله. طيب لكم كيما الكاطو يا البنات تجيكم روعه. انا صراحه نشوفوا البنات في فصل الصيف يعني نشتي الكسره مع البن تجي بنينه، تجي سيرتو اذا كانت الكسره مبسه وكانت نتشهاها كي نشوفها باللون هذاك الاصفر ونشوفها مبسه، يعني مع كاس البن الله يبارك وما شاء الله وفيهم بركه، يعني خير من كلش، خير من الاكلات كيما راهم. هنا كيما قلت لكم شكلتهم هكذا، خليتهم يرتاحوا واحد 10 دقائق ومن بعد بديت نطرح فيهم بالطريقه هذه هكذا. غير في البلون دو طرافاي يعني ما تفرشي لها لا كتسانه، ما تفرشي لها لا بابي كويسون لا والو، كاين اللي يحطوها يعني يطرحوها على بابي كويسون باه تجيهم سهله في الهزان، ولكن راهي تهز يعني بكل سهوله البنات هكذا. حاولت اني يعني الفيديو ما نحبسه لكمش، صورت لكم كلش اللي هنا البنات بالتفصيل كما قلت لكم خطوه بخطوه وحاجه بحاجه باه كامل البنات اللي معنا هنا في القناه يتعلموا نتعلموا من بعضنا باذن الله. وما تنساوش البنات اللي وصلت لهنا معنا في الفيديو ما تنسينيش من لايك حبيبتي للقناه، وما تنسينيش ايضا من الاشتراك. ونقول لكم ايضا مرحبا بكامل الناس اللي راهي تدخل القناه جديده، نقول لكم شرفتوني ونورتوني ان شاء الله. شوفوا لهنا البنات انا طيبت على طاجين تاع الحديد، سخنته مليح ومن بعد نقصت النار وحطيتها طيب غير بالعقل هكذا. وحاولوا انكم يعني هكذا ديروها بهذه الحطبه تاع الكسره البنات. وهنا في النهايه بعد ما طابت شوفوا كيف جاتني ما شاء الله. نتمنى انه تكون نالت اعجابكم والى اللقاء.